السلام عليكم. جيت اليوم نشارك معكم هذا البطبط اللي كيجي معمر ومهوي على حقه وطريقه، طري من الداخل ومحمر وخفيف من الفوق ومعمر بحشوه لذيذه بزاف، ووصفه سهله اقتصاديه كتنجح معك من اول تجربه. خليك معايا خطوه بخطوه وغادي تشوف النتيجه اللي غادي تعجبك ان شاء الله. عندي هنايا نص كيلو دقيق فينو، طحين فينو ما يعادل 500 غرام، معلقه صغيره الخميره هذا الخبز حبوب، خميره فوريه، شويه المليحه، معلقه صغيره السكر، معلقه كبيره تقريبا زيت الزيتون، كنجمعوا العجين ديالنا بالماء يكون دافي. نبداو بسم الله على بركه الله. كنجمع العجين ديالي مزيان وكندلكو لان الفينو خصو يدلك شويه. على حسب النوعيه الدقيق. انا كنت جمعت العجين ديالي، خصها تكون مرخوفه، ما خفيفه ما قاصحه، معوطه باش كتسهل عليكم حتى في عمليه التحضير. كنخليوها على جنب، كندوزو نحضروا الحشوه ديالنا. في المقيله كنعملوا شويه زيت نباتيه اولا زيت الزيتون، كنعملوا عليها البصيله. انا شلطت هنايا عندي ثلاثه صغيورين، المهم كنتهم في الهاشوار. كنعمل عليهم قبيصه الملح، كنخليها تشحر مزيان. كتشحر لي مزيان كنزيد عليها فلفل الوان، واحد الجهده محكوكه، وكنخلي الخضره ديالي تشحر لي مزيان مع بعضياتها. عاد غادي نعمل لها العطريه. هنا الخضيره ديالي كانت بدات كتشحرت لي مزيان. عملت الخرقوم، تحميره، اي بابريكا، فلفل احمر، عندي هنايا الكيمون، شويه الكيمون، هنايا عندي عاوتاني اليبزر، شويه اليبزر، شويه تومه بودغ اختياريه، وهنايا عندي شويه الزعتر. صراحه هاد الحشوه هادي كتجي خطيره، كتحمق. وكنخلط العناصر مزيان وكنخليهم يزيدوا يتشحروا لي مع بعضياتهم. وممكن تضيفوا لها صلصه حاره، معلقه صلصه حاره ولا الهريسه، كيعطيها حتى هو مذاق زوين مزيون بزاف. كنزيدوا لها واحد نصف كاس د الماء وكنخليها تقلى لي مزيان. هنايا بعد ما تقلات لي مزيان طفيت لها البوطه وغادي نزيد عليها الثوم.
عندي التونه هنايا صفيته مزيان قطرته شويه من الزيت ديالو وغادي نعملو هنايا تمن المهم شحال ما بغيتو تعملوا د التون وكنخلطوه مزيان وكنخليوها الحشوه ديالي واجده كيف ما كتشوفوا. غادي نخليها تبرد وغادي ندوزو نحضروا. دابا غادي ندوزو نحيد لي غاز ديغازي العجين ديالي كيف ما كتشوفوا. خليتها ترتاح هكاك نص ساعه بيد ما كنت وجدت الحشوه ديالي. رجعت جبرتها هي هذيك خمرت لي. دابا غادي نشكلها معكم الى قطع دوائر صغيره على هذا الشكل هذا. كيف ما كتشوفوا معايا هنايا بعد ما كورتها هكا. دابا غادي نبدا نوريكم الطريقه. كنشبر العجين ديالي كندق عليه غير شويه بحال هيدا كيف ما كتشوفوا كيف ما موضح معكم في الفيديو. غير بشويه كنخليوها غليظه ما كنرقوهاش في هذه العمليه هذه. وكنعمل عليها الحشوه ديالي معلقه هكا معلقه بحال هيدا وكنجمعوا العجين ديالنا بهذه الطريقه اللي موضح في الفيديو كيف ما كتشوفوا بشويه بشويه حتى كنشكلوها دائريه وكنلصقوها مع بعضياتها. طبعا بهذه الطريقه هذه كنجمعوا لا القاع ديالها شويه هكا ومن بعد كنخليوها كتجي بحال هذه الطريقه هذه. كنخليها ترتاح شويه كتخليها ترتاح عاد كتقرصها رقيقه وكتعملها فوق المقله. هنا كنبدا نقرصها معكم بعد ما عمرت لها الحشوه وما ارتاحوا لي شويش. كنبقى نقرصها هيدا رقيقه كنحاول نرقق يدي باش ما كتجيش مدقصه كما كتشوفوا كيف ما موضح معكم في الفيديو. وكتعملها فوق في المقله تكون مدهونه بالزيت كتجي رقيقه. دابا غادي نوضعها فوق في المقله. بعد ما وضعتها فوق المقله كنبقى نقلب فيها كل خطره حتى باش كتنفخ لي وكتجي مهويه من داخل. كنبقى بحال هاد الطريقه هذه كنبقى نقلبها ونشقلبها نقلبها ونشقلبها المهم حتى كتحمر لي.